السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اموركم مزيانه ومرحبا بكم في بودكاست جديد له اثر مع اميمه. اليوم غادي نتعمقوا في واحد الحديث نبوي شريف اللي كيحمل معاني كبيره وفيه بزاف ديال العبر اللي تقدر تبدل حياتنا. الحديث هو ثلاثه لا ترد دعوتهم: الامام العادل، والصائم حتى يفطر، ودعوة المظلوم. في كل كلمة من هذا الحديث فيها درس وتوجيه عميق. في بودكاست ديال اليوم غادي نوقفوا على كل واحد من هاد الثلاثة بالتفصيل ونشوفوا كيفاش هاد المعاني كتنطبق على حياتنا اليومية. أول حاجة غادي نبدا بها هي الإمام العادل. اش كنقصدوا بالإمام العادل؟ وركزوا معايا مزيان في هاد المعنى. الإمام هنا ماشي غير الحاكم أو الرئيس، بل حتى الإنسان اللي عنده مسؤولية على شي حاجة أو شي حد. ممكن يكون رب الأسرة اللي مسؤول على ولاده، الأستاذ اللي كيقري التلاميذ، ولا حتى صاحب محل صغير اللي كيخدم مع الناس. ودابا شنو كنقصدو بالعدل؟ يعني التعامل الناس بالحق، وما تفضليش واحد على واحد بلا سبب، وما تظلميش حتى واحد. صوري معايا ملي كتكوني منصفه في قراراتك، الناس كيولي عندها الثقه فيك وحياتك كتولي مباركه. فالاثر ديال الامام العادل دعوته مستجابه، لانه كيرضي الله سبحانه وتعالى في كل تصرف، وكيوصل الحقوق لاصحابها. هذا النوع من الناس كيعلمنا اهميه نخاف الله في تعاملاتنا مع الاخرين. فكل وحده فينا عندها امامه صغيره، خاصنا نسولو راسنا واش كنحكموا بالعدل في هذه الامامه. ودابا غادي ندويو على الصائم حتى يفطر. علاش في نظركم الصائم عنده دعوه مستجابه؟ علاش؟ فالصيام هو عباده خاصه بين العبد والرب، وما كيعرف قيمتها غير الله سبحانه وتعالى. الصائم كيكون صابر على الجوع والعطش، وكيجاهد النفس باش يرضي الله. الصبر اللي كيعيشو في النهار ديالو كيجعل الدعوه ديالو مقبوله. فكتكون فرصتنا في الدعاء في كل لحظه خلال الصيام. عندنا فرصه ندعيو الله باش يحقق لنا الامنيات ديالنا بكل اخلاص ويقين، وان الله قريب بزاف وغادي يستجيب لينا. فنصيحه، حاولي تاخدي اللحظات في الصيام ديالك باش تدعي، وخصوصا قبل ما تفطري، يعني ما بين العصر والمغرب. وضروري ندعيو ماشي غير مع راسنا، ولكن حتى على الناس اللي كنبغيوهم وعلى الامه الاسلاميه كامله. ودابا يا البنات ركزوا معايا مزيان عافاكم. غندوي على دعوه المظلوم. المظلوم عنده واحد القوه اللي هي السلاح ديالو، الدعاء. بحيث الله سبحانه وتعالى كيقول: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين. ملي شي واحد كيتعرض للظلم وكيدعي، الدعوة ديالو كتوصل مباشرة عند الله بلا حجاب، كتوصل دغيا. فأثر الظلم علينا كيخرب العلاقات وكيجيب غضب الله. وخاصنا نردو البال مزيان ونتفاداو نكونوا السبب في الظلم الآخرين، سواء بالكلام ولا بالأفعال. خصنا نحطو راسنا في بلاصتهم، وحتى ملي نشوفوا الظلم كيوقع قدامنا خاصنا نكونوا سند للمظلومين ونحاولوا ندافعوا عليهم وماشي نسكتوا. وبغيت نقول واحد الرساله للمظلومين: الا كنتي مظلومه ما تيأسيش، تذكري ان الله سبحانه وتعالى كيشوف وغادي ياخذ لك الحق في الوقت المناسب اللي عارفه الانسب. فخليك قريبه من الله بالدعاء والصبر. فكل كلمة في هذا الحديث النبوي الشريف كتفتح لنا أبواب كبيرة باش نتأملوا في حياتنا،
الإمام العادل كيذكرنا بقيمة المسؤولية. الصائم كيعلمنا معنى الصبر والتقرب من الله، ودعوة المظلوم كتعطينا أمل في العدل الإلهي اللي عمره ما كيخيب. حياتنا كتولي أجمل ملي نتعامل مع هذه القيم في كل خطوة. وتذكروا دائما أن الدعاء هو السلاح ديال المؤمن، والإخلاص فيه هو اللي كيعطيه القوة. وشكرا بزاف على وقتكم وعلى انصاتكم ليا. وما تنساوش تشتركوا في القناة بالنسبة للناس اللي جداد، مرحبا بكم. وما تنساوش تشاركوا البودكاست مع الناس اللي كيهموكم باش حتى هما يستافدوا. ونتلاقاو في بودكاست جديد ان شاء الله، وشكرا لكم.